موضوعنا اليوم موضوع مهم في الشتاء خاصة. موضوع يجب التحذير عنه. فموضوع عن السعال والكحة وأشهر أنواعها في مقاطع اليوم إن شاء الله بنستعرضها لكم. وفي مقطع فيديو لأحد الأطباء يذكر أشهر أنواع الكحة وأهم أسبابها. النوع الأول السعال الديكي اللي هو من صوت الديك أو مستوحاة، يعني أتوقع كذا الاسم. فخلونا نسمع مثال لهذا السعال. طبعا من أهم أسبابه البكتيريا. طيب عندنا مقطع خلونا نسمع. طيب هذا النوع يسمى السعال الديكي لأنه كصوت الديك أو شيء كذا يشبهه. فمن أهم أسبابه اللي هو البكتيريا. والنوع الثاني الآن اللي هو السعال النباحي يدل على أن سببه الفيروسات. خلونا نسمع، وش رأيكم؟ نسمع مثال الآن. طبعا السعال النباحي يزداد في الليل والسبب أنها من أسبابه الفيروسات. طيب المقطع جاهز؟ طيب السعال النباحي يدل على أن سببه من الفيروسات، فلا بد مراجعة الطبيب عشان تفتك من هذا الشيء. طيب النوع الثالث أنا اليوم ما أدري إيش فيني. السعال الجاف هو أشهر الأنواع وأكثرها انتشارا لكثرة مسبباته. خلونا نسمع مثال على الشاشة الآن. طيب طبعا مسبباته الحساسية والربو ومن المناخ والعوامل البيئية مثل الغبار والدخان، وكذلك الإنفلونزا والالتهابات الرئوية. طيب أما النوع الرابع فهو السعال الرطب أو المصحوب بالبلغم. خلونا نسمع مثال لهذا السعال. طيب ومن أبرز مسببات الإنفلونزا هذه الالتهابات الرئوية. طبعا أي كان نوع السعال الذي تعاني منه أو يعاني منه طفلك لابد من الرجوع للطبيب وأخذ الدواء المناسب. لكن المعرفة الصحية مهمة، لأنهم يقولون دائما الإنسان طبيب نفسه. كان هذا موضوع اليوم. إن شاء الله الموضوع ينال على إعجابكم، وأتمنى أن ما حد يعني يصاب في هذا الأنواع من السعال والكحة، ولا بد مراجعة الطبيب لتتفادى من حدوث مشاكل أكثر. فكان هذا موضوعي، يعطيكم العافية.